السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ هذا الفيديو طبعا بالصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هذا الفيديو غيكون هو لابارتي الاخرى في هاد لاشابيتر اللي هي لا سويت ريال. غنكملو فيه لي سويت ريكيرونت، يعني غنكملو لي سويت جيوميتريك ومن بعد غنديرو لا كونفيرجونس دو سويت ريال، وفي الاخر غنخليكم مع واحد ليكزارسيس اللي غيكون شامل. إذن على بركة الله. طبعا الحال غنبداو بلا suite géométrique. Une suite UN est dite géométrique si elle définit par son premier terme U0. يعني UN plus 1 égale Q fois UN. كما لاحظتوا راه مكتبدلش بالنسبة لا suite récurrente، نفس التعريف كيبقى بالنسبة لا suite récurrente وبالنسبة لا suite géométrique ولا suite arithmétique. اللي كيتبدل هو داك التعريف ديال كل سويت. يعني لا سويت ريكورنت شفنا بلي UN plus 1 égale F de UN، وفي لا سويت arithmétique UN plus 1 égale UN plus R، وهنا كنشوفو بلي UN plus 1 égale Q fois UN. Q كما كنعرفو هو داك الأساس. نقراو Q بالفرونسي اش كيعني. Dans ce cas, le réel Q est appelé la raison de la suite، يعني la suite UN. يعني دابا الدراسة ديالها كما قلت لكم راه لا سويت جيومتريك هي المتتاليه الهندسيه، يعني بطبيعه الحال كتطبق عليها جميع القواعد ديال المتتاليه الهندسيه. كيفاش تحسبوا كي، كيفاش نحسبوا كي بالنسبه لكم راه سي تري سامبل. الا كانت عندك يو ان بلس 1 وعندك يو ان، راه غتقسم يو ان بلس 1 على يو ان باش تخرج لك كي. يعني انا غنطبق على نفس الاشياء اللي طبقتي في الباك. الا باقي عندك شي كتاب ديال الباك تقدر ترجع ليه وتخدم به. الا كنتي باك اغاب وبان لك هادشي بالفرونسي حاول تلفك شويه. نمشيو لا بروبوزيسيون اللي كاينه في لي سويت جيومتريك. كما كتشوفوها من الشوفه غتبان لكم باللي كندوي على لي ليميت، وملي كندوي على لي ليميت غتشوف بلي كتفكر بلي راه كتشبه لي سويت لا كونفيرجونس دي سويت. يعني ملي كيكون لا بويسونس، ملي كنقولوا لا كيو على بويسونس 1 نقراو si UN est une suite géométrique non nulle de raison Q. بطبيعة الحال Q كيخالف الزيرو، حاجة داك Q ميمكنش يكون كيساوي زيرو. alors UN égale U0، يعني Q à la puissance n moins 1 0. En particulier, on a si Q strictement supérieur à 1, alors la limite ديال n ديال UN pardon n tend à plus l'infini كيغالا يا اما plus ولا moins l'infini. في la convergence كنا نقولوا بلي إيغالا plus l'infini. si UN يعني محصورة encadrée ما بين moins 1 و 1، alors طون ليميت ديالها غتكون طونفيغ à 0 égal à 0. وإلا كانت inférieur est égal moins 1، يعني la suite est diverge، يعني la suite divergente. يعني ما نعرفوش حنا واش هي بلوس ولا موان انفيني، وما هي زيرو يعني حنا نقولوا لها بلي هي ديفيرج. غنمشيو لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون ديالنا اللي هي سيري جيومتريك بطبيعه الحال راه ديجا خدمنا بها كما قلت لكم قبيله، راه كيطبق عليها يعني لا سويت جيومتريك اللي هي متتاليه الهندسيه كيطبق عليها جميع القواعد اللي خدمنا في الباك. هاد لا بروبوزيسيون راه كتبين كيفاش كنحسبوا لا سوماسيون. ديجا خدمنا في الباك كيفاش كنحسبوا لا سوماسيون. هنا كيوريوك القاعده، يعني بحال كيذكروك بالقاعده. لا سوماسيون ديال يو كا ايكالا يو زيرو، يعني كسر واحد موان كي على بويسونس ان موان ان زيرو بلس ان سور ان موان كي. يعني راه هذه مجرد قاعده كنا خدمنا بها العام اللي فات. غير ديك لا سوماسيون على حسب ما كنعرف ما كنتوش كديروا بحال هاد لا سوماسيون بحال هكا، كنتو كديروا اس. هذا هو الفرق. مي راه ديجا خدمنا بها. غتحاولوا تفكروا مزيان هاد القاعده حتى تحتاجوها بزاف في سميتو، غتحتاجوها بزاف في هاد العام هذا. ماشي بحال داك العام، داك العام كانت قليله عندكم كنظن، مي هاد العام هذا غتحتاجوها بزاف. من بعد غنلقاو ليكزامبل اللي ساهل اللي كيبين غير ديك القاعده اللي كاينه في لا بروبوزيسيون. اكزامبل ساهل حاولوا تطلعوا عليه الا نسيتو شويه ديك القاعده، حاولوا تطلعوا عليه وغادي يبان لكم باللي هو مجرد تطبيق لديك القاعده. يعني ما كيطلبش وما فيش واحد الصعوبه اللي كتطلب على انني نشرحه. نمشيو لاخر فقره عندنا في هذا الفيديو حتى في الشابيتر كامل اللي عندنا.
هي la convergence d'une suite récurrente. Dans toute la suite sans un, une suite récurrente définie par son premier terme et par la relation un égale à f de un supérieur et égal à 0 où f est une fonction numérique donnée. هادشي يعني لاحظتو انا مكاينش فرق ما بين التعريف ديال لا كونفرجونس دي سويت ريال وحتى لي سويت ريال يعني باردون لي سويت ريكورونت وحتى لي سويت ريكورونت يعني بحال داكشي اللي شفنا في لا فيديو اللي فات. نمشيو لي تيوريم هما اللي غادي يحاولوا يشرحوا لنا اش باغيين منا في هاد الفقره هادي. لا تيوريم الاولى اش كتقول supposons que f est une fonction continue sur un intervalle i avec f de i appartient de i si u0 appartient de i et si la suite récurrente un est convergente. Alors la limite L de cette suite est une solution de l'équation f de L égale à L. هادشي اش كيعني من الاخر اش باغي منا هما هنايا باغينا نلقاو لا ليميت ديال ال. لا ليميت ديال ال لا ليميت هو يعني هو الحل اللي غتحقق لينا جوج شروط. ما يتحقق لينا باللي اف دو اي يعني اف دو داك المجال كينتمي لداك المجال وداك لو يو زيرو كينتمي لنفس المجال. يعني لا ليميت يعني الحل ديال لا ليميت هو الحل ديال المعادله اف دو ال ايكال ال. يعني وداكشي اللي تحت راه تيبين لنا نفس بحال تيعاود يشرح لنا نفس الحوايج. المهم اللي باغيين منا في هاد لا تيوريم تو سامبلومون بكل بساطه هو اننا ملي نبغيو نحسبوا واحد لا ليميت خاص نعرفوا على يجب على انه يتحقق لنا جوج شروط. يتحقق لنا الشرط الاول اللي هو اف ديال واحد المجال اللي غيكونوا ديجا عاطينو لينا كينتمي لداك المجال و اي زيرو كتنتمي لنفس المجال. اذا في ديك الحاله غنحلوا المعادله ديال اف دو ال ايكال ال. داك الخارج هو اللي غيعطينا لا ليميت ديالنا. نمشيو لا تيوريم الثانيه. supposons que f ديال واحد المجال ا بي كتنتمي للمجال ا بي يعني ابارتيان لنفس المجال est une fonction continue et croissante. supposons que u0 حتى هي كتنتمي لنفس المجال اللي هو ا بي alors la suite récurrente un est monotone et converge vers L اللي هي كتنتمي لنفس المجال. la vérifiant هي f de L égale à 1. هادشي اش كيعني بكل بساطه كيعني الا جات عندنا واحد لا فونكسيون اللي هي اف كتنتمي لواحد اللي تحقق لينا على ان واحد لا فونكسيون كتنتمي لواحد المجال وحتى يو زيرو ديالها كتنتمي لواحد المجال. ولكن هنايا بحال داكشي اللي شفنا في لا تيوريم الاولى غير هنايا كيتزاد عليها باللي واحد داك المجال غيكون محدود ما غيكونش واحد المجال. حيت لا تيوريم الاولى كنقولوا باللي يقدر واحد داك المجال اي يقدر يكون يعني بليس او موان في يعني يقدر يكون هو ار. ولكن هنايا عندنا واحد المجال اللي هو ا بي يعني محدود هذا المجال هذا. كيتزاد عليها ايضا على ان لا ليميت خاصها يعني عفوا لا فونكسيون خاصها تكون كرواسونت يعني خاصها تكون كرواسونت يعني هذه على جوج صلوره. عادي يمكن نقولوا باللي اف دو ال عادي يمكن نقولوا باللي هي مونوطون باردون خاصنا نقول هذيك الساعه نستنتجوا بلي انها مونوطون اي كونفيرج فير ال كونفيرج فير داك لا ليميت ال. غنمشيو لاخر حاجه عندنا في هذه الفقره هذه اللي هي لا غومارك. لا غومارك هذه كيحاولوا يشرحوا لنا شنو هي لا مونوتوني اللي كانت في لا فيديو اللي كانت باردون في لا تيوريم اللي فاتت. كيحاولوا يشرحوا لنا اللي هي فيها جوج ديال لي كا جوج ديال لي حالات. دوينا قبيله بان الا توفرت لنا ديك ثلاثه الشروط غيخرج لنا يعني غتكون ان هي مونوتون و كونفيرج فيغ لا ليميت. لا مونوتون هنايا يا اما غتكون u0 est supérieur est égal u0 plus 1 alors u1 est décroissante ou là غتكون u0 inférieur est égal u1 0 plus 1 alors u1 اللي هي u1 غتكون croissante.
يعني لا مونطوني اما غتكون يو ان كخوا، كنعرفو بلي لا مونطوني هي اما غتكون يو ان كرواسون يا اما دي كرواسون. يعني تشرحوا لنا لي كان اللي غتكون فيهم يو ان كرواسون ولا كان اللي غتكون فيهم يو ان دي كرواسون. يعني باش نقدروا نعرفوا واش يو ان كرواسون ولا دي كرواسون كنحسبوا، نقدروا نحسبوا لا ديفيرونس ديالهم ونشوفوا شحال غيساوي لينا، واش غيساوي لينا واش غيكون سالب ولا موجب. من تما غنعرفوا واش كرواسون ولا دي كرواسون. كيبقى لنا ليكزامبل اللي ما غاديش نديرو بطبيعه الحال كيما ولفتكم في لي فيديو كاملين، ولكن غندير واحد ليكزارسيس اللي هو ما غاديش نشرحو وما غنوريكم حتى الصحيح ديالو ما غاديش نديرو. غنوريكم ليكزارسيس وهو ديجا عندكم في تي دي 1 في لا سيغي 1. هو ليكزارسيس الاخر ساهل الا كنتو درتوه في لا تي، واخا تكونوا كاع درتوه في التي دي حاولوا تخبيوه وتخدموه راسكم. الا كان اي تساؤل خليو ليا في لي كومونتير، مساعد على اني نجاوب اي واحد. باقي عندنا لي كومونتير كما كتشوفوا قلال، مساعد نجاوب على اي واحد ماشي مشكل. واحد غير يدير واحد المجهود، تمشي تشد لا سيري ديالك. هاد لا سيري تري سامبل، داكشي الاول راه ديجا درناه تري سامبل. غتمشي للاخر ليكزارسيس الاخر اللي هو زعما صعيب، زعما هو ما صعيبش، غتحنا عليه غتخدمو. كان اي تساؤل مرحبا بك في لي كومونتير وكتب لي اي حاجه بغيتيها. اذا هادشي اللي كان عندنا في هاد لا فيديو، وهو هادشي اللي كان عندنا حتى في لو شابيتر 1 اللي هي لي سبيد ريال. نتمنى على اني نكون وصلت لكم الفكره، وصلت لكم يعني داكشي اللي مطلوب مني نوصلو في هاد الشابيتر هادي. الا كان عندكم اي تساؤل نعاود نقولها خليو لي في لي كومونتير. المهم غنحاول على انني نافونسي في البروغرام باش نسالي مع الموا 1. هادشي اللي نقدر نديرو راه ان شاء الله كنديرو. نتمنى على انكم كتوصلكم الفكره وكتفهموا داكشي اللي كنشرح. اذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى